السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم بساطة مع حياة وسكينة. اليوم ان شاء الله نقدم لكم حريشات صغارين goûter او فطور، كيجيو زوينين، كينالوا الاعجاب ديال الاطفال ديالنا الا كانوا صغار. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، راه كيجيو مقرمشين، كيجيوش معجنين. ندوزو اخوتي الوصفة، والا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من like، واللي دخل عندي جديد مرحبا به دير لي اشتراك. ندوزو حبيباتي المقادير اللي غنحتاج في هاد الحريشات. حريشات صغار، عندي كيلو لارب ديال السميده هنايا، السميده الرقيقة اللي كنحتاجو في الحرشه. عندي كاس لارب ديال الزيت، عندي خمارة حمراء ديال الحلوة، عندي معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال السكر، وعندي معلقه كبيرة ديال الزبدة. وبالنسبة للماء نحتاج الماء بارد، ما ديال الروبيني، ما سخون ما والو. غناخذ هنايا كاسرونه غندير فيها ديك المعلقة ديال الزبدة وداك الزيت اللي عندي ندوبهم باش غادي نبسبس بهم الحرشه ديالي. غنديرهم يذوبوا. وهنايا ناخذ البانيو باش غندير فيه الحرشه ديالي، غندير فيها ديك السميده، وناخذ الملحة والسكر، غنخلط النواشف كاملين مزيان مع الخماره، نخلطهم مزيان. عاد نضيف عليهم ديك الزبدة اللي ذوبت والزيت. تيتخلطوا المقادير مزيان باش ما تبقى لكم حتى شي حاجة محببة، لا الملحة والسكر وداكشي كلشي يتخلط مزيان. هنايا الزبدة من بعد ما ذوبتها غنبسبس السميده ديالي مزيان بيديا حتى تدخل فيها ديك الزيت والزبده، وغنقص واحد شوية فاش غادي نخدم، يعني فاش غادي ندير الحرشه ديالي. بالنسبة للتخلاط اخوتي راه كنخلط غير بيديا، غير بصبعاني، ما كنعجن ما حتى شي حاجة، غير كنخلط غير بصبعاني. والماء على حسب الكمية اللي عندكم، يعني كنخلط غير بصبعاني باش ما تجيش مدقصه من الداخل، غير كتجمعيها وصافي، ما كتعلكي ما حتى شي حاجة. انا ناخذ المقله ديالي وغندير فيها شوية الزبدة. انا كناخذ اخوتي المقله باردة، كندير فيها الزبدة وكنلوح فيها الحرشه نيشان، وعاد كنديرها فوق البوطه، ما كنسخنش المقله ديالي، كنديرها باردة. هذا عندي moule صغيور، كاين هذا ال moule الصغير، كاين المتوسط وكاين الكبير. انا عندي هذا الصغير وعندي المتوسط، غنصايب فيهم بجوج. كناخذ داك ال moule ديالي كنديرو في السميده وكنديرو من الفوق باش ما تلصقش ليا، وتتبركي مزيان حتى كتقاد ليك القوام اللي بغيتي وصافي كتحيديه. كيساعد الصراحة على ان الحرشه ديالك تجي مقاده، تجي لا معوجة ما والو، وتجي القوام اللي بغيتي. المهم اخوتي خليكم مع الفيديو، غنكمل انايا الصايبه ديال الحريشات ديالي ونعاود نرجع معاكم. هنا من بعد ما رديت الحرشه ديالي على عافية مهيله في الاول، كنعاود نجهد عليها واحد شوية، كنقلبهم مهدوم وهما مازال ما محمرينش من التحت، باقي الفوقاني خدي الدر شوية باش منين تلوحيها تحمر ليك من التحت ومن الفوق، تجي زوينة، تاخذ ليكش اللون من التحت. قلبوهم وهما مازال الخضر شوية من الفوق. صافي كنبدا نقلب الحرشه ديالي كاملة حتى نقلبها، وكنبدا نحركها بيديا حتى تاخذ لكم اللون اللي بغيتو وكتحيدوها. المهم اخوتي هذا هو ال moule المتوسط اللي قلت لكم، هذا هو ال moule المتوسط اللي كبير على داك الصغيور، حتى هو نفس الشيء. كندير نفس العملية، كناخذ الكويرات ديالي ديال الحرشه كنديرهم فيه وكنضغط عليهم بهذا ال moule هذا من الفوق. صراحة كيعطيوهم شكل زوين، كيجيو زوينين، المنظر كيجي زوين. غاديروا اخوتي هاد الوصفة هادي راه كتجي غزاله، كتجي الحريشات مقرمشين زوينين، يعجبوكم ان شاء الله، وحتى الوليدات ديالكم يعجبوهم. حبيباتي هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالي صغيورين، كيجيو بهذا الشكل هذا، كيجيو كيحمقوا الصراحة. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم، كيعجبوا الوليدات الصغار. ديروهم goûter او فطور حتى هو كيجي زوين. المهم اخوتي الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من like، واللي يدخل عندي جديد مرحبا به، ما ينسانيش من الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وإلا عجبكم اخوتي الفيديو دعموني وبارطاجيو القناة باش تكبر ان شاء الله بكم. هذا هو الشكل النهائي اخوتي ديال الفيديو، وإلا عجبكم ديروا لي like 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 like. نتمنى انكم تكونوا على خير، ويلقاكم فيديو جاي ان شاء الله على خير. خليتكم على خير اخوتي، الله يعاونكم.